voulais rencontrer la jeunesse tunisienne, aussi la société civile tunisienne qui est très active, pour échanger des expériences, avoir des informations et beaucoup plus. Je me suis inscrite dans le premier atelier pour aborder de nouvelles approches de démocratie participative et locale. Il faut qu'il y ait un cadre, des outils, des canaux pour canaliser justement cette énergie et d'en faire quelque chose de constructif. أول مرة معنا واحد يبدأ خايف شوي الواقع مت دخلت معنا هنا الاتيليه هنا ثم تواصلنا مع بعضنا وكبداية هيك معنا إني وفقت هيك ولو بدرجة ما إني معناها إن شاء الله فرصتي باش نلقاها هنا صحيح؟ أوكي شكون مازال؟ شوفوا شكون البسيكو تفضلوا مرحبا بك تحشموش باقلي وراه كل واحد يجي ياخذ ورقه ويطلع لنا شكون سعيد الحظ هاي لا لا هز هز طلع لنا شكون ها لا لا واحده بركه اليوم حقيقه ما تعبتش برشا نورمالمون فارماتيز يقول لك انا تعبت لا اليوم ما لقيناش حتى تعب في الجروب نتاعنا لانه الموضوع الساعه هو لا جوفرنونس لوكال والليكيب نتاعنا 18 بيرسون بارك الله عليهم كلهم معناها ملمين بالسوجي لا ديموكراسي لوكال حتى من زير من ليبيا وكانت بالحق بالنسبه لي انا خدمه ممتازه جدا معاهم برشا افكار مشاريع تخلقت بينات الشباب وبرشا ايشانج برشا بارتاج صار